السلام عليكم اصدقائي، ومرحبا بكم في حلقة جديدة ديال réaction مشعكه. نتمنى تكون الاحوال ديالكم جيده، وكيف ما ديما وبدون مقدمات دوزو الطرونات. قال لك ماماك مور الفطور في رمضان. لا ما تحمقنيش. غسلتي الماعن؟ علاش هي عندك؟ قريبه. غسلتي الماعن؟ قريبه. ها؟ علاش ما تغسليش الماعن؟ دوي، ما الماعن ما يتغسلو، علاش الماعن ما يتغسلوش؟ اش بغيتيني؟ يلاه سير غسلي الماعن. والله خير. قال لك قريبا في رمضان بعد الافطار. الدراري جاية la salle ورا الفطور، شو هما في جايين. مور الفطور. الدراري جاية la salle ورا الفطور. ورا الفطور وقبل الفطور بساعه. إنا لله والدعمة. إلى اليوم أنا أعبد الله الواحد الأحد. لا ما تحمقنيش. وبدلا من اسمي أمن حوتب أصبح اسمي أخنتون. اخنوش، اصبح اسمي اخنوش. إنا لله والدعمة. الدراري ما لاحظتوش هاد 4 سنين ديال الانتخابات باش تسالي دغيا. توحشنا العثماني، العثماني ارجع. طبعا كلكم عايشين هاد المعاناة. اوي اباوي، dédicace الاخت ديالي اللي كانت كتاكل لي الدنات والشلايط ديالي اللي كنخليهم، surtout les salades. انا salade كيعجبني ناكلها بالليل، كتجي كتقصيها ليا، عرفتي كنبغي. والو والو، ماذا دابا؟ لا ما تحمقنيش. والو، واخا دير الفجل تما الفجل كحاجة قلب. الدغاغي في رمضان. العام كامل وحنا كنحلموا، هذا قجنا هو احمق تابعنا ورجلين ما قادين نجريو بيه، وماشي احلام تحلمهم مكفسين. كتجي حتى لرمضان تولي تحلم ما فهم. شوف، ماشي غير الدراري، حتى البنات كيوقع لهم هاد المشكلة باش نكونوا واقعيين. لا ما تحمقنيش. غير الدراري كل نهار تدوي الغليظه. العام كامل وحنا كنحلموا. وحق الله كتوقع لك حتى رمضان عاد تتوقع لك. قال لك بنت 2001 و 2004. هذه هي ما تخرجي ما تدرجي ما تدوري حتى تمشي لدار راجلك، هو اللي غادي يسارك. فينا هي هاد المساريه؟ فينا هي؟ طيبي صبني عشني الغمة، انا براسي بغيت ماما. وبعدوا مني وقروني عليكم، انا ما ام حتى شي واحد. شي نهار غنلبس جلابتي وما تعرفوني فين أم نمشي. ولد. اجي كل عجينه بابي حسن زايديني ولد. غير في الهم، ما نتفرج في خاطري، لا ما تحمقنيش. ما نعس في خاطري، وليت بحال شي خدامه في هاد الدار. شي نهار غنعطيكم الدواء ديال الفر ونتهنى منكم. قال لك انا ربة بيت، ما ربيت حتى راسي، وبغيت غير نغوت. يا ربي تعطيني غير الصبر، يا ربي تعطيني غير الصبر معاكم. إنا لله والدعمة. هذه اش داكم، اش داكم، لا تتعلقوا لكي لا تتفلقوا. قال لك الدراري الكيكه شحال كيديروا فيها من بيضة؟ Let me think، ما عرفتش. No، هادي asiatique. حشومه عليك اختي، حيدي ديك الدرة، والله الا غا حيدي ديك الدرة. بالله كاع البنات اللي كيكونوا دايرين الحجاب وخارجين، لا الله يعطي تيد باباكم الحبوب، الحبوب في اللسان والحبوب في الحلق. هنايا داك راه لباس شرعي اسلامي، ما تنفهمش. حيدي الحجاب اختي وطلقي شعرك وديري اللي بغيتي tout court، ما زعما ما ضربك حد. لا ما تحمقنيش. ما فهمتش vibe، واش كيعجبكم في هاد ال vibe؟ اش كيعجبكم فيه؟ ما المفريه. قال لك نسى راسو انه قط. يا ريتني كنت انا، والله العظيم تصدق. واحد ال commentaire جاي عاشق مصرف على شي قط. يا ريتني كنت انا يا اخي، والله العظيم تصدق. لا لا، متاكدة بانه ماشي قط، هذا الرجل العاشق en personne. إنا لله وإنا. قال لك الايراني خرج اليوم من الجنب. In English we say coffee. In Morocco we say القهوة. In Egypt we say قهوة. In Saudi we say قهوة. In Iran we say قهوة. Can you say again? قهوة. الله ما تحمقنيش. قلب السعودية شرموطه. In English we say coffee. أشي In Morocco we say تصدمت. القهوة. In Egypt we say قهوة. In Saudi we say قهوة. In Iran we say قهوة. إنا لله وإنا. لحنها ب. الله ما تحمقنيش. قال لك ومالو اتاي ماشي راجل، اتاي راجل ونص. اتاي نوض moustache الاجيال، اجيال ناض لهم moustache باتاي، منهم دراري ومنهم حتى البنات. الله ما تحمقنيش. ما تحقروش ليا اتاي. بغيت نقول لكم les amis بان اتاي الشاي المغربي الاصيل هو الراعي الرسمي ديال هذه الحلقة وجميع الحلقات ديال réaction مشعكه، وشكرا. كناكل في النهار باش نطيح الوزن. بديت الصباح مع واحد القهيوه وزدت عليها شوية د الحليب ديال اللوز cappuccino style، شربتها كنخدم، ومن بعد وجدت واحد ال pre-workout باش نضرب واحد l'entraînement واعر. فيقني. مشيت للجيم ودرت واحد ال crazy legs and shoulder session، داكشي واعر. المهم رجعت للدار، بديت كنقطع في الخيزو باش ندير الخيزو fries زعما، ولكن نسيتهم وتحرقوا ليا. من بعد بديت كنقطع في ال chicken، درتو في واحد la sauce زوينة وحطيته في الفران يطيب. وجدت الساندويتش فيه la sauce، الماتيشا، الخيار وال chicken، وانت شوفوا ليا هاد ال chicken gyros، واه ناري جا واعر. في العشية درت واحد العصير فيه ال fraise، ال banane، la whey protein، حليب ديال اللوز، خويتو في كاس ومشيت نشربو مع ال sunset في la terrasse. في العشاء كومونديت واحد chicken vegetable noodles وضربتهم كنشطح وكنتسند في الموسيقى. او شوف ما تزابيش. هادشي اللي كنتسنى انا. No comment. اتاي. اتاي، اتاي الشاي المغربي الاصيل، سالينا اتاي. الله ما تحمقنيش. قال لك ما تبغيهاش لهذوك، غيطلقوا غير رجلي. اوبا، فين مخرجوا البرد هذا؟ من هنا اصدقائي كتكون سالات الحلقة ديالنا. كنعتذر حيت ما لحت لكمش حلقة البارح، حيت هاد الايام هاد شوية مريضه، ما شكيت عليكم واحد الظهر. الله ما تحمقنيش. مبروك عليكم العواشر، دخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، طول العمر، شي توبه نصوحة لشي وحدين. ما تنساوش تضغطوا زر ال like وال partage، خليو لنا commentaire، ونشوفكم الحلقة الجاية. تشاو.